نسمع موال طيب. عراقي طيب. عندك لا اعطيكم حاجه حلوه ان شاء الله صحيح ان شاء الله يلا جهز لي شيء ها يقول دلق هب الهبوب وجاب فيها بتاريح فيها عبق ماضي وذكرى جميلة الله وين الصدى وين الصوت مخرجنا قمت أتذكر كل منظر ونصيح ودموعي عيني فوق خدي هليلة شريط عمري وانا قوم واطيح في بيتي سقف ما للهامه الشليله له باب ما له ما المعادن مفاتيح نسهر على الفانوس وما الفتيلة لجا العشاء والكل منا مساديح وابو عطية قايم الكل ليلة واصحى على الجدة وجزلة تسابيح وامي تعد الكيف وتزيد هيلة نلتم على الموقد بضحك وترويح ما بيننا نفس من الهم عليلا الحب فينا طبعي والقلب له بيح والعون شيمة من شيمنا الأصيلة دون الخوي حنا عوايق مطاريح جور الدهر لو جاء لما أهل زيلة الله يسامحك يا مخرج أتعبنا المخرج بس لا صدى ولا شيء يا سلام مخرج عطوهم صدى نمشيها المرة هذه نمشيها مشيها عشان مشيناها يلا ضعيف ضعيف حبيبي أحمد ضعيف جدا